وروح ابويا ما ارجع. وروح ابوك تحلف بي اذا فتت القاطع عندي على جثتي. يابا تهدوني. جاهل انا شنو جاهل؟ محمد. يوسف الله يدخل بس احكي وياه. يوسف حط روحك بمكاني. قاعد ما حد مسوي سويته. شوفوا شلون يحكي وياي. انا شنو؟ محمد شوية ترمى عمي. انا علمك ياسين. سيدي. شنو هسه؟ محمد لقى اخوه صعد للحشد. محمد اخو ياسين؟ اي والله. انا علمك. اوه ياسين. لو ادري بيه انا عنده اخو ما خليه يصعد عمليات. عندنا ما ندري بيه. اموت عليك من زامطني. بابا شو تريد تسوي؟ محمد، بس صدق، عوفه بس صدق، هسه مو جاي احكي وياك. دقيقة. شو تريد تسوي؟ هسه انت ما لك علاقة لا تدخل. يلا شو حلو. تريد تسوي؟ حلو ياسين. حلو، يلا ايه ايه والله شو تسوي؟ ايه خابر ما إيه. شنو ايش؟ الو. ايه الو. هاي يمه شلونك؟ هاي يمه محمد شلونك؟ محمد. احنا بخير يمه. محمد. انت شلون صحتك شلونها؟ شلون اخوك ياسين؟ بس لا ياسين زين خابرته بنعمه. وبالي يمك انا يا حبيبي. ما محتاجين بس دعاك يمه. حبوبي وطمني ما تصعد. عليكم يمه. قول دير بالك على خيك. يمه الامر قاعد يصيح علي. 5 دقائق واخابرك. بس اي والله. الله يحفظك يمه. الله وياك. شوف ياسين لا تضحك على عقلي. ما تصعد يعني ما تصعد. هسه بعد ما عليكم ما عليكم انا. احكي. انت شو تضحك على مو تقول انا داوم بالمطار؟ كنت شلون تكذب علي وتقول لي بسامر اجي القاك هنا بيجي ها؟ يعني انت اذا تموت مو ما تنقهر، بس اذا انا اموت مو تنقهر. شوف راح اقول لك حكاية، احسن حل نقعد اثنيناتنا بالبيت ونسكت. يا ولد احنا اتفقنا ولقينا الحل. الحل اثنينكم ما تدخلون عمليات. ياسين ياسين. ياسين ياسين. شباب لا حد يبقى بالنص، خلونا على الاطراف. ياسين كل واحد ياخذ موقعه. لك ياسين. خايف على اخوك هذاك ياسين ما بيشي ما بيشي. ما خايف على ياسين قد ما خايف على امي. من استشهد ابوي بال 2007 امي بعد ما بيها حيل مصايب. روحها معلقه بياسين. ياسين اذا صار عليه شي امه تموت. شلون استشهد ابوك؟ انفجار سيارة مفخخة. تخيل اخف جنازة بحياتي شيعتها جنازة ابوي. شوية من ايده، شوية من راسه، شوية من رجله لملمناهن وسويناهم جنازه. يعني انا ما شهيد. انا تعين عليك يا اخوي. عندك مي؟ ياسين. ياسين دير بالك. اجراءك سريع اخويا، عندي واحد دايس. محمد لا تعبر القناص يلوحك. شوف يوسف جاي يفككها. ها ترى شيل رجلي ياسين الله يخليك اسكت، خلينا نركز شوية. عاد يلا، على اساس امتحان وزاري. بعد وين كان نظام هذا الحب عليه؟ ياسين ياسين لا تحرق بقلبي ياسين، وروح ابوي خابر على امي. عاشت ايدك، كرر كرر كرر. بعد انا واني وافوت قبلك وخرط عندك السوق. سيادة النقيب ترى الدنيا فوت وموت، ايش قد ياخذ راتب ابداع امك؟ لعدت الراس سيادة النقيب راتبه 2.5 مليون ويقول لامي بس مليون ويعلس عليها 1.5 مليون، وحذامه يخليني لبسي، وانا راتبي 750 ومداين 3، لو بس ادري وين يودي فلوسي. ياسين اسكت شوية الله يخليك. يا معود اشتغل، هو منو يمك؟ يا عبود. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف، يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. ياسين كافي، ياسين راح أموت. ياسين أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. علي وياك علي، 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 يا اخويا يا اخويا، الحمد لله والشكر ربي، الحمد لله والشكر ربي، الحمد لله والشكر ربي. ياسين ها انا ما حكيت وياك قدام ربعك، انت شنو فيلمك؟ ايش عندك هنا؟ احنا هنا ما جايين بخط الصد، جايين عندنا اهداف بالبيوت نعالجهن ونطلع. ياسين ما تضحك علي. انت ايش عندك هنا؟ غير بواجبي، نادونا عندكم امر اخلاء مدنيين. ياسين ها حجي يلا امشي خل نروح. يلا في معلم، يباك على روحك ياسين. واتهم. الله يخليك. شلون انتميت داعش؟ أنا مو وياهم، أنا زينت هيج حتى أبين ولد وأحمي نفسي. حجي هذا واحد مقتول هنا. هذا منو المقتول؟ هذا داعشي، أنا قتلته وأخذت ملابسه وأخذت هذا سلاحه مقتولة بيه أمي. الله يرحمها. من صار المغرب خدتني أبويا بالسطح بالتانكي مال مي، طلعت بالليل لقيت ماخذين أبويا أمي مقتولة. اللي اريده من عندك ما تخافين، لان احنا هنا اجينا نساعدكم، بس لازم تساعدينا. تمام. لا تخاف عمو، لا تخاف، احنا مثل عمامك. الله. حجي لقيته جوا. هذا اخويا معوق. لا مو معوق، بس هو عجوزي ما يحب يوقف. مو لو مو عمو. هذا الجهاز نادي على جماعة اخوك وقول لهم اكو مدنيين هنا خلي يجون يخلوه. صار. نون ثلاثة نون ثلاثة، كيف تسمعني؟ اجب. مدنيين عندك في البيت. ما تعرفين اذا ابوك طاهم الخرايط لو لا؟ لان ربعنا صار لهم 3 شهور محصورين بالمصفى وما عندهم شيء نقدر نساعدهم بيه الا نلقى الخرايط، لان بيها مخارج الطوارئ، لان الولد ظلوا يشربون ماي من راديتر السيارات. تعال وياي. هذا السر. هنا بصراوي. الحمد لله والشكر. ايش بيك خوي؟ ضرب الفصيل. عوفونا هنا وطلعوا. لا بابا، وين نعوفك هنا؟ جماعتنا قالوا من يجي المغرب نجيكم. قناص قاطع الشارع قطيعة. بس تصير المغرب يطلعون من جوا القاع. ايه هلا بيهم. ايه انت حاتم الطائي معذب. شباب مو كدهر هسه، احنا لازم يطلع واحد من عندنا يوصل الغراض، حياة الشباب واقفة علينا. بصراوي ما نقدر نطلع هسه، جماعتنا انضربوا مردنا نجي عليكم. انا لين واحد يقدر توصل. يعني شلون هسه نطلع اثنين اثنين احسن؟ حتى اثنين اثنين تنضربون. انا مشكلتي لازم نبقى على موتهم لان صاروا برقبتنا بعد. انا اقول واحد من عندنا سريع يوصل الغراض واحنا نبقى هنا لحد ما الله يسهله. يعني هسه انا بين خيارين، نطلع خطرة، نبقى خطرة، ندز واحد يظل بالنا عليه وهو يظل باله علينا. كان ماكو غير حل. انا اوصلها، بس اخويا امانة برقبتكم، اريدكم تطلعون من هنا. لا عمو ما تبعوا، انتم ويانا بعد، حياتكم عندنا رقم واحد. عمو بس تصير المغرب تصير مو زينة، احنا هنا شايفين بعيوننا، وما دام دروا بيكم انتم هنا جايين ما احنا مش محضر لكم بالليل. بابا انت بعدش ما تعرفيننا، ربعنا اذا دخلوا مكان ما يطلعون من عنده الا جنايز. بصراوي البنية حكيها صحيح، وبعدين انتم عندكم مهمة كملتوها وخلاص، يعني هسه فكروا بالطلعه. ومن يروح؟ اني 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 قلت لك اني. ياسين اخوك كبير. خل افهمه بصراوي، الولد هنا أنا اول صعده الهم، وبس انا هنا افتهم بالخرايط، اول وتالي لازم انا اروح. لك يا خرايط ياسين، غير مو من كانت تدزك تكتب لك بورقه حتى لا تنسي. انت هم يدزوك على الباكيت ويقول لك جيب لنا نفسي. ياسين منا البنية احترم روحك. محترم نفسي بس يا ولد يا ولد يا ولد مو وقته. محمد ما عندي غير حد، ياسين هو اللي يروح. وعلى سويها شبختين، بس لا تقلق. بصراحة هذا جهازك. يوسف ناوي ياسين. الو، هاي يمه ياسين، هسه خابر علي واشوفه وين صار يمه. ياسين، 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 تسمعني لو لا؟ ياسين، ياسين. شجاوب امي يما.